tout le monde. Dans cette vidéo, on va essayer de traiter des questions et des réponses concernant Antigone. إذن في هذه الفيديو غادي نحاولوا نشوفوا أهم ومعظم الأسئلة المتعلقة برواية أنتيغون، وغادي نحاولوا نجاوبوا عليها. من خلالها غادي نفهموا هذه الرواية مزيان. يلا ركزوا معايا مزيان. أول سؤال عندنا هو quel est le titre de l'œuvre. ما معنى لو تيتر دو لوفر؟ هو عنوان الروايه. اذا ملي كنبغي نكتب انا كنقول لو تيتر دو لوفر اي، لو تيتر دو لوفر اي. دائما خاصني نعطي جمله تكون كوريكت، اون فراز كوريكت، وكنكتب لو تيتر دو لوفر اي انتيغون. وهاد انتيغون هادي ضروري نكتبها ماجيسكول ونديرها اونتر غيومي. دوزيام كيستيون كيل est l'auteur de l'œuvre ولا l'auteur de l'œuvre؟ هو كاتب الرواية. إذا كاتب الرواية شكون هو جين أنويل. مفهوم؟ إذا كنكتب l'auteur de l'œuvre et جين أنويل. troisième question كيل est le siècle؟ لو سيكل فاش كتبت فيه الرواية. إذا هو شنو هو القرن ديال فاش كتبت الرواية؟ إذا هو لو 20e سيكل. إذا لاحظوا راه بحال بواطا ميرفاي نفس القرن. السؤال الرابع à quel genre appartient cette œuvre؟ يعني اش من نوع كتنسمي هذه الروايه. اذا الجواب كيكون هو كنكتب لو جونغ دو سات اوفر اي تراجيدي مودرن، يعني مسرحيه مأساويه. فوالا. كيس كون تراجيدي؟ ما هي تراجيديا؟ تراجيدي سي اون بياس دو تياتر كي سو تيرمين تراجيكمون. اذا هي واحد البياس دو تياتر اللي تنتهي النهايه ديالها كتكون مأساويه. un ou plusieurs personnages trouvent la mort à la fin. إذن في هذه الرواية ديال لو بياس لا تراجيدي كتكون نهاية مأساوية وكيكون فيها الوفاة ديال عدة شخصيات. وهنا في هذه الحالة عندنا on trouve la mort à la fin, c'est le cas d'Antigone, Démon et des Question 6. Est-ce qu'on montre la mort sur la scène de théâtre؟ بمعنى هذا السؤال قالك هنايا واش هنا في هاد لا سين هادي في هاد المسرحيه هادي واش كنبينوا الموت ديال الاشخاص؟ اذا الجواب طبيعه الحال نو. اذا شكون اللي كيخبرنا بالموت؟ سي لو ميساجي. اذا سي لو ميساجي كي انفورم لي سبيكتاتور. اذا لو ميساجي هو اللي كيعلم الجمهور سور لا مور دانتيغون، الموت ديال انتيغون، ديمون اي دوريديس. مفهوم؟ فوالا. كيستيون نيميرو 7. كومون مور سي بيرسوناج؟ كيفاش ماتوا هاد الشخصيات اللي هما انتيغون ايمون ايريديس؟ كيفاش كانت الموت ديالهم؟ اذا انتيغون اي انتيري فيفونت. اذا انتيغون دفنات حيه. مفهوم؟ ايمون انفونس دون سون فونتر اون ايبي. اذا ايمون منين انتيغون ماتت ايمون ضرب راسو بواحد السيف. إيريديس سكوب لا غورج. و إيريديس عاوتاني منين سمعات هي بلي ان ولدها راه مات، اذا هي قطعت لا غورج ديالها. كيستيون نيميرو 8. بوركوا؟ علاش هادشي كله؟ علاش انتيغون اي اون كونداني ا مور بار سون اونكل ماتيرنيل؟ لان انتيغون تحكم عليها بالموت من طرف خالها le roi Créon، من طرف خالها le roi Créon، car il a bravé sa loi en enterrant le cadavre de son frère Polynus. لأنها هي كانت شجاعة وبحال تشبدات بداك الرأي ديالها أنها تدفن الجثة ديال خوها بولينيس. إذا هذا بولينيس راه خو أنتيغون ولو كادافر كتعني هي الجثة. مفهوم؟ que le roi a jeté en plein air، ديك الجثة اللي رماها le roi en plein air. وبالنسبة لإيمون سي سويسيدي car son père a condamné sa fiancée. وبالنسبه لايمون هو انتحر، يعني قصر راسو حتى هو بداك السيف لان car son père a condamné sa fiancée، لان باه قتل انتيغون. فوالا. وبالنسبه لايريديس لا مير ديمون، هاد ايريديس هي ماما ديال ايمون والزوجه ديال كريون. سي سويسيدي lorsqu'il a pris la mort de son fils. اذا كما قلنا هاد ايريديس هي ماتت انتحرت لان منين سمعت الموت ديال ولدها ايمون. دات ديكريتور و دو بريزونطاسيون.
السؤال 9 شنو هو التاريخ اللي تكتبت فيه الروايه، والتاريخ اللي تقدمت فيه. لا بريزونطاسيون هي التاريخ اللي تقدمت فيه. اذا الدات ديكريتور هي en 1942. اذا انتيغون تكتبت في 1942 اي بريزونتي en 1944 اي بريزونتي وتقدمات يعني خرجات في 1944. اذا بيناتهم 2 ans. كيستيون نيميرو 10 بيرسوناج برينسيبو. اذا شكون هي الشخصيات الاساسيه؟ يعني كاينين بزاف ديال الشخصيات ولكن غنشوفوا الشخصيات الاساسيه في الروايه. عندنا انتيغون هي البطله، وعندنا اسمين، وعندنا كريون، وعندنا ايمان. كيستيون نيميرو 11 ايبوك دو لاكسيون، يعني وقت العمل ديال امتى تصوبت هذا الوقت ديال العمل. اذا انتيكيتي غريك، اذا العصور القديمه اليونانيه. كيستيون نيميرو 12 lieu de l'action، اذا مكان ديال لي زاكسيون. اذا فين وقع هادشي؟ كاين في بالي دو تيبيس، اذا في قصر تيبيز. كيستيون نيميرو 13 registre de langue، ملي كنقولوا اما registre de langue ولا كنقولوا niveau de langue. اذا حنا كنعرفوا كاينه لونغ كورون، كاينه لونغ فاميليي، وكاينه لونغ سوتوني. وعندنا هنايا كاينه لا لونغ كورونت في لو رومان انتيغون، اي بارفوا كنلقاو لا لونغ فاميليي. اذا لاحظوا بلي ان لا لونغ دومينو اللي مسيطره في منين طرح لك السؤال على لو ريجستر دو لونغ اللي كاينه هنايا، راه كاينه اكثر هي لا لونغ كورونت في انتيغون، في الروايه ديال انتيغون. مي بارفوا كنلقاو لا لونغ فاميليي، بحال ملي كيقول لا نوريس ولا ملي كيقول لي غارد، هادو امثله ديال لا لونغ فاميليي. كيستيون نيميرو 14 registre ou tonalité de la pièce. إذا registre tragique، إذا registre tragique. indication temporelle. إذا شنو هو التوقيت، يعني الزمن اللي وقعت فيه الرواية. إذا عندنا 4 du matin، إذا أول وقت كان هي مع 4 ديال الصباح. اذا شنو وقع في 4 ديال الصباح؟ الوقيته اللي مشات انتيغون غتحاول الدفن ديال خوها، هذه في البدايه. بروميير تونتاتيف دانتيغون دونتيغي لو كادافر دو سون فرير، اذا المحاوله الاولى ديال انتيغون اللي حاولت الدفن ديال لو كادافر، قلنا هي الجثه ديال خوها، وانتيغي هي تدفن، لونتيغينمون هو الدفن. وميدي مع 12 دوزيام تونتاتيف دانتيغون، اذا مع 12 المحاوله الثانيه ديال انتيغون ديال الدفن. ا 5 فان دو لا بيس، ومع 5 صافي تسالات لا بيس. مفهوم؟ دينومون تراجيك مور دانتيغون ايمون اي دوريديس. بريزونطاسيون دي بيرسوناج، زعما كيفاش مقدمه الشخص، كيفاش مقدمين كيفاش مقدمين الشخصيات في الروايه. اذا الشخصيات واش من لو بليز امبورطون لو موان امبورطون ولا لو موان امبورطون لو بليز امبورطون. اذا البريزونتي دو بلو امبورطون او موان امبورطون، اذا الشخصيات مقدمه لنا من المهمه وهما غاديين وكاين الاقل اهميه. مفهوم؟ هذا السؤال اكثريه تيحطوه بعض المرات. اذا لي تيم، شنو كنقصدوا بلي تيم؟ هي المواضيع ديال انتيغون. شنو المواضيع اللي كتعالج انتيغون؟ عندنا لا سوليتود اللي هي الوحده والعزله، لان هي كانت دائما منعزله. لو بونور اللي هو السعاده، لان كان هو طلب منها سميتو خالها كريون، قال لها زعما تخلي على لو بروجي ديالك ديال لونتيرونمون ديال بولينيس وسيري عيشي حياتك. مفهوم؟ ولونفونس الطفوله اي لو دوفوار. ولو دوفوار شنو كنقصدوا هنا بلو دوفوار؟ هو انها كانت هي كتعتبر لونتيرونمون دو سون فرير سي ان دوفوار، اذا الدفن ديال خوها هو كان واجب، سي ان دوفوار افير. مزيان. كيستيون نيميرو 19 ليان اونتر لي بيرسوناج، شنو هي العلاقه ما بين الشخصيات؟ اذا الانتيغون هي في دوديب، هي بنت اوديب، انياس دو كريون، وبنت خو كريون. اسمين سور دانتيغون، اذا اسمين هي خت انتيغون. كريون هو اونكل دانتيغون، اذا هاد كريون هو خال انتيغون وهو لو روا دو تيبيز. ايمون فيس دو كريون اي فيونسي دانتيغون، اذا هاد ايمون هو ولد كريون وخطيب انتيغون. ليستوار دو لا بيس، suite du mythe d'Oedipe
Antigone décide d'enterrer son frère et se dresser contre criant le roi. اذا هنايا القصه ديال لابيس هو ان انتيغون حاولت دفن خوها تواجه لو خالها لو روا كريون اللي منعها كي انتردي دو دوني لي دوفوار فينيبر ابولينيس كونسيديري كوم ان تريتر اللي ما خلاهاش تدفن خوها لانه كان كيعتبرو خائن. ان تريتر يعني خائن.